السلام عليكم البنات، مرحبا بكم من جديد معايا في قناتكم قناة حلويات عبد المقيت. اكيد نحن على ابواب فصل الربيع ان شاء الله باذن الله، وبزاف الناس كيبداو كيعانيو من مشكل ديال الحساسيه، كيبداو يعانيو من مشكل ديال العطاس، كيبداو يعانيو من مشكل ديال الحكه ديال النيف اولا انسداد الانف. الوصفة ديالنا ديال اليوم وصفة لتنظيف الجهاز التنفسي، وكذلك غادي تفيد بزاف الناس اللي تيعانيو من مشكل ديال الحساسية ديال فصل الربيع بالاخص. فوائد ومعلومات غادي نتقاسمهم معكم من خلال هاد الدقائق ديال الحلقة، إضافة لأنها وصفة مجربة 1000% من أول استعمال، غادي تمكن أنك كما تنقولوا تغلبي على هذا المشكل اللي بزاف الناس تيبداو يعانيو منه خلال فصل الربيع. فرجة ممتعة للجميع، وندوزو مباشرة للحلقة ديالنا، ونتمنى انكم تتابعوا معنا دقيقة بدقيقة. بسم الله على بركة الله. بالنسبة للعشبة ديالنا، عشبة اللي فريمون سحرية أو مكون اللي سحري، فوائده كثيرة، وهادشي عودناكم من خلال مجموعة ديال الحلقات اللي كنتقاسمو معكم فيها مجموعة ديال الفوائد، مجموعة ديال النصائح، وكذلك مجموعة ديال الاستعمالات أخرى، باش تكون عندكم دراية كبيرة بخصوص عالم الأعشاب. المكون ديالنا كيخفض الشعور بالقلق، وكذلك كيقلل الاكتئاب والتشنجات أو هذيك العصبية الزائدة اللي كتكون عند بزاف ديال الناس. واش تيطلع الضغط الدموي اولا كيخفضو، وهنايا فين كيوقع الخلط عند بزاف الناس. بالنسبه للعشبه ديالنا ديال اليوم اللي اكيد غادي نذكروا الاسم ديالها، كتخفض ضغط الدم، بحيث انها ظهرت مجموعه ديال الدراسات ان العلاج بالروائح العطريه ديالها كيساهم في تعديل او تقليل ضغط الدم الانقباضي، وضغط الدم اللي كيكون مرتفع عند عدد كبير من الناس اللي كيعانيو من مشكل ديال لا طونسيون. كذلك كتقلل الارق، ماشي كتقلق، كتقلل الارق، بحيث انها كتفيد بزاف الناس اللي تيعانيو من مشكل ديال الارق، بحيث ان الضمادات ديالها كيتستعملوا كمهدئ رائع خلال الليل، وممكن اننا نديروهم في دي تروك ونوضعوهم على الاعين ديالنا، وغادي تحسوا بالفرق. كذلك كتخلص من القمل، حيث يمكن ان التخلص من بيض القمل وتقليل عدد القمل الحي خلال استخدام الخليط ديالها مع زيت شجرة الشاي. واكيد اكيد بزاف الناس كيعانيو من هاد المشكله، هادشي علاش غادي نقول لكم العشبه ديالنا هي العشبه ديال لافندرا اللي فوائدها كثيره، واكيد كتدخل في مجموعه ديال التفاعلات الدوائيه، اولا كتستعمل منها مجموعه ديال الادويه، خاصه الادويه ديال تخفيض ضغط الدم، وكذلك المكملات الغذائيه، وتنفع لنا بزاف في علاج مجموعه ديال المشاكل الصحيه، اللي من بينها الصداع، الامساك، وتتنفع بزاف كملين للامعاء، واهم هادشي كامل كتعمل على فتح الشهيه وعلاج موضعي لتهيج الجلد. العشبه ديالنا اللي سبق وتكلمنا عليها، نبغي نقول لكم انها جد مفيده بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الشقيقه، واكيد بزاف الناس كيعانيو من هذا المشكل ديال الصداع ديال الراس اولا ديال الشقيقه. هادشي علاش غادي ننصحكم انكم تطبقوا هاد النعاس والتعب، ننصحكم انكم تطبقوا هاد الوصفه الا كنتو كتعانيو كذلك من الشقيقه، وما ادراك ما الشقيقه، اللي بزاف الناس يجيهم كما تنقولوا هذاك الصداع ديال الراس او هذاك الصداع النصفي اللي تيكون قوي. وهنا قبل ما نكملوا الوصفه ديالنا، نبغي نعطي الناس كيفاش يعرفوا واش عندهم الاعراض ديال الحساسيه ديال الربيع، بحيث ان بزاف الناس
كيما تنقولوا تيخلطوا الأمور ما بين الإنفلونزا وما بين حساسية الربيع وما بين أمور أخرى. أول شيء شوف واش عندك الرغبة في العطاس المستمر، بحيث أنه إلا كنتو كتعطسوا بزاف عرفوا راسكم بأنكم مصابين بحساسية الربيع، وهذا الشيء ما كيكونش كافي 100% أننا نقولوا أننا مصابين بحساسية الربيع. كذلك تهيج العين والحساسية ديال العين والرغبة في الكحة أولا في الكحبة كل مرة كتكون من بين الأسباب ديال الحساسية ديال الربيع. سواد تحت العينين أو ما يسمى بالهالات السوداء تحت العينين اللي كيبينوا تعب وكيبينوا أن الجسم عيان، بعض المرات كيكونوا علامات كتدل على أنه عندكم حساسية الربيع. إضافة لهذا الشي كامل باش غادي نزيدو نتأكدوا أنه عندنا الحساسية ديال الربيع أو الشيء اللي كيدل فعلا بأنه عندنا الحساسية ديال الربيع هو الطفح الجلدي وكذلك الإحمرار اللي تيكون فوق الجلد. كذلك من بين الشروط أو من بين الأشياء اللي خاصها ضروري تكون عاد نقولوا راه عندنا مشكل ديال الحساسية ديال الربيع أو عندنا مشكل ديال الحساسية ديال الربيع هو الرغبة في الحكة ديال الجلد والتهيج ديالو وكذلك الإحمرار ديالو. هنا بزاف الناس ولو تيكونوا يلا كيف مدوشين يلا كيف حاكين ولو يلا كيف خارجين من الحمام كتجيهم هذيك القضيه ديال الاحمرار في الجلد وكذلك هذاك المشكل ديال الحكه. وهنايا خصنا كما تنقولوا نشوفوا واش عاوتاني ما عندناش مشكل ديال الجلد واش ناشف او لا شاحف او لا خصو يترطب. وهذا الشيء علاش غادي نقول لكم حاولوا انكم ديروا هذه الوصفه وحاولوا انكم تعتمدوها، وخاصة الناس اللي بالنسبة للحساسية ديال الربيع ماشي يلاه كيف غادي يعانيو منها، إنما كل سنة ملي كيجي الفصل ديال الربيع كيكونوا تيعانيو من هذا المشكل. وهنا كاينين مجموعة ديال الأشياء اللي خصنا أول شيء نتفاداوهم، وكذلك خصنا نميزو ما بين هاد الأعراض اللي سبق وذكرت وتكلمت لكم عليها هي وأعراض ديال أمراض أخرى أو مشاكل ديال أمراض أخرى باش ما نوقعوش. ما تنساوش كذلك بالنسبة للناس اللي تعانيو من مشكل ديال الحساسية اما ديال الغبار او المشكل ديال الحساسيه ديال الربيع خصهم يبعدوا من البلاصه اللي فيها تراب او اللي فيها الغبره، بحيث انه بعض المرات كانوا دو السيدات تزامنا مع فصل الربيع وكيسخن الحال كيبغيو يبداو يخملوا يجفوا او لا يقوموا بعمليات ديال التنظيف، وهنا للاسف الشديد كيوقعوا بهذا المشكل ديال الغبره اللي كتبقى لهم في الجيوب الانفيه او اللي كطلع لهم على الجيوب الانفيه واللي كتسبب لهم الحساسيه وكيوليو يعانيو. هادشي علاش كنصحوا جميع السيدات جميع العيالات ملي تبغي يا حبيبتي تخملي وتجيك الحداقه حاولي انك ديري على الفم ديالك او لا النيف ديالك شي زيف هكا باش هذيك الغبره او هذاك الغبار ما يدخلش لك نهائيا الانف ديالك وما يدخلش لك كذلك حتى بالنسبه لهذا الجيوب الانفيه باش تولي كما تنقولوا باش ما توقعيش في انك خصك تحيدي مع المده الزرابي كاملين انك ما تغربليش الزرع ما تدوزيش من البلاصه اللي فيها الغبره. وهنا نبغي نثير واحد الحاجه بالنسبه للعيالات اللي كيكونوا يشقاو او لا اللي كيكونوا هكا كيديروا الشغال ديالهم يتعودوا انك سوا تخمال سوا تشطاب سوا غتمسحي الغبره دائما يكون على وجهك او على الانف ديالك واحد الزيف اولا شي حاجه اللي غادي تحبس لك الغبره. كيف ما ملي كنبغيو نغسلو مثلا الماعن اولا نحكو الماعن كنديرو ليغات كنديرو سمحوا لي كنديرو ليغات من قبيله وهي شادان هاد العوايه كنديرو ليغات وكنحكو هكا الماعن. كذا هو مثال بالنسبه للتخمال نولفوا اننا نحبسوا هذيك الغبره على برا وما نخليوش نهائيا الاساس ديالنا عليه الغبره. هنا كيف كتشوفوا معايا خديت واحد البصله اللي ضروري ما كتكون حمراء كناخذها كنقطعها، وممكن الا بغيتي تكون الوصفه احسن وافضل انك كيف ما تنقولوا تحكيها في الحكاكه الرقيقه
من بعد غادي ديريها في واحد الكاسرونه اولا في واحد الاناء، ونضيف عليها باقي الأعشاب اللي خدمنا في الفيديو أولا المكونات اللي تعرفنا عليهم في الفيديو. غادي نديرهم في هاد الكاسرونة ونضيف عليهم تقريبا لتر ونصف ديال الماء. هذاك لتر ونص ديال الماء غادي نخليه يطبخ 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 حتى كيبان ليا غادي تبقى غير نص لترو غير لترو لا روب فقط. هز من التحت هز من التحت، برزت لي دماغي. ها انت، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. من بعد غادي ناخذ واحد الزيف وغادي ديريه على الوجه ديالك، وغادا تبداي تشمي هذاك الهواء اولا هذاك البخ. منها غادي تنظفوا لك الجيوب ديال الانف، كذلك غادي تزول هذاك الانسداد، كذلك غاديه تحاربي اولا غادا تواجهي الحساسيه ديال الربيع، وفي نفس الوقت غادي تكون عندك ريحه زوينه في الدار ديالك. ومن جهه اخرى ممكن كيف ما تنقولوا انك تاخدي كاس من الليل غادي تدفيه، تزيدي عليه معلقه ديال العسل الحر وغادا تشربيه قبل ما تنعسي. غير هي قبل ما نكملوا الوصفه، حاجه اللي هي جد مهمه، ملي تكملي الوصفه ديالك اولا ملي ديري هاد الوصفه ديالك خاص يكونوا الشراجم مسدودين كاملين، بعدي من المحابق، بعدي من البلاصه اللي فيها الجرده، بعدي من البلاصه اللي فيها لي بلونط، لانه فعلا تسكن عندكم مشكل ديال كما تنقولوا غير ولو تكون غير شويه ديال الغبره اولا شويه ديال الحبوب ديال اللقاح في الطبيعه كتاثر على الجيوب الانفيه. حاجه اخرى اللي جد مهمه، ملي ديري هاد الوصفه ضروري ما تحزمي راسك بواحد الزيف ديال حياتي اللي تزيريه عليه الراس ديالك، كذلك حاولي انك ديري واحد المنطقه اللي ثقيله اللي تدفاي تحتها وتعرقي مزيان وصدقيني مع الصباح ان شاء الله باذن الله غادي تنوضي هي هذيك. كذلك حاجه اللي جد مهمه اللي قبل ما نكمل معاك الحلقة، في حالة إلا كانوا أعراض أخرى وكانوا مشاكل أخرى كنصحك أنك توجهي في أقرب وقت باش غادي ديري كيف ما تنقولوا استشارة عن طبيب يكون أفضل وأحسن، باش هكا تحدي المشكل مناش وربما تكون أشياء أخرى. ما بقى لي إلا نوداك ونقول لك تهلاي في راسك، وإلى اللقاء في حلقات أخرى إن شاء الله بإذن الله.